Bonjour à tous. اليوم رح نشرح chapitre 3 واللي هو la famille. أول شي رح نحكي عنه les noms de famille et les prénoms. اسم العائلة والاسم الأول. أول إشي بدنا نعرف إنه le nom de famille français le plus fréquent هو مارتن، بعدين عنا برنار، توماس. هدول الثلاث أسماء هم أكتر إشي متكرر باسم العائلة بفرنسا. وعنا كمان بينادوا بمسيو وبعدين اسم العائلة أو مدام بعدين اسم العائلة. وفي عنا لو نوم دو بروفيسيون سون à l'origine de numéro patronyme واللي هي إنه اسم العائلة بيكون أو الشهرة بيكون باسم الوظيفة أو الحرفة اللي بيعملها الشخص، مثل إنه يكون خباز مثلا. et le nom de lieu مثل دوفال، دي دومو ودي دومولي. La deuxième paragraphe نحكي عن les noms à particules، وهي بتحكي لما نستخدم le particule de. طبعا n'est pas nécessairement un signe de noblesse, mais c'est parfois l'origine géographique d'une personne. Par exemple François de Balzac، يعني بالزاك était un village، يعني الشخص من مكان ما هو. إجا مثلا واحد جاي من الكرك، بنقول مثلا أحمد الكركي. La troisième paragraphe la fin du patronyme وهو اسم العائلة أو الشهرة. طبعا من 2005 القانون صار يحكي إنه le mot patronyme، طبعا patro vient du latin patir واللي هو l'apère من الأب، a été remplacé par nom de famille، اتغيرت وصارت باسم العائلة. والقانون وقتها صار يسمح بأنه يعطي الخيار للأطفال بأنه يختاروا اسم الأب أو اسم الأم أو يعملوا كومبينازيون، يعني يجمعوا الاسمين مع بعض وهم حرية الاختيار. وإذا ما اتفقوا الأخوة والأخوات على اسم واحد فبيرجع الموضوع لاسم الأب بيتسموا فيه، لأنه ما بينفع يختلفوا إنه كل واحد يسمي حاله حدا بأمه وحدا بأبوه، ما بيصير. Les prénoms usuels depuis 1993, la loi permet aux parents de choisir librement le prénom de leur enfant à condition qu'il ne soit pas ridicule. يعني أعطى الحق للأهل إنهم يسموا النوفوني المواليد الجدد لكن بأسماء لا تدل أبدا على السخرية، فممنوع إنهم يسموا أي اسم غير لائق أو مضحك. هلا بدنا نحكي عن لو مارياج. بدنا نعرف بالمارياج معلومتين مهمين. اول معلومه انه هو اون بيس، يعني النوم تبعه بيتراجع بينزل. طبعا ما في زواج بنسبه عاليه. للنساء عمر الزواج 30 وللرجال 32. هذا المتوسط لسن الزواج. والمارياج بيصير على ماري بالبلديه. هلا بدنا نحكي عن لو مارياج سيفيل. المارياج سيفيل اللي هو لو سول ريكونو اوفيسيالمون، هو الوحيد المعروف بشكل رسمي بفرنسا، وهو بيصير على ماري في البلدية. وطبعا هلا بدنا نحكي كيف بصير هذا المغياج. انه قبل ب10 ايام بيروح الزوج على البلدية وبياخد موافقة لحتى يعمل السيرموني واللي هو احتفال للزواج. بدنا نحكي عن الاشياء اللي لازم ياخدها الزوج معه. ان سيرتيفيكا دو فيزيت ميديكال، يعني لازم يكون معه شهادة خلو امراض. وكمان l'audition préalable واللي هي des futurs époux par un officier de l'état civil، يعني بيكون في موافقة أو لقاء مسبق مع زوجة المستقبل بالسيفيل، يعني مثل الأحوال المدنية، يعني لحتى يعرفوا موافقتها ويكونوا متأكدين من هذا الزواج. وكمان بيكون عندهم لو سيرتيفيكات دو بابليكاسيون دي بان، انه التشريعات اللي بتسمح لهم انه يوافقوا على هذا الزواج. ولازم يكون معهم ان اكستري داكت دو ناسيونس، شهادة ميلاد. ان بيس دو ايدونتيتي واللي هي ورقة عن الهوية. des justificatifs de domicile de chacun des futurs époux، اللي هو مكان السكن للعروسين. ولا ليست دي تيموان et leurs coordonnées، إنه منسقين وقائمة بأسماء راح يشهدوا.
وعندنا معلومة إنه les femmes ont le choix de garder leur nom de jeune fille, de prendre le nom de leur mari ou d'associer les deux noms. ممكن تحط اسمها ممكن اسم زوجها أو تربط ما بين الاسمين. طبعا المارياج بيكون in act public، يعني هو إشي قدام المجتمع كله، إشهار. وبياخدوا الليفغ دو فامي واللي هو دفتر العائلة. عنا هلا النوع الثاني له مارياج ريليجيو واللي هو الزواج الديني، واللي بيكون على جليز يعني سيفيل على مغي بالبلدية. أما الريليجيو بيكون على جليز. لو مارياج ريليجيو نو كونسيرن كل لا مواتيي دي مارياج، مو هو أغلب الزواجات المدني I think هو اللي أغلب موجود. بيكون فيه إن فيت فاميليال. طبعا c'est une grande fête entre ses familles, ses amis pour annoncer l'événement. وفي بيكون عنا كورتيج، بيكون عنا لبيس مونتير، وباقي المعلومات فيكم تقرأوها. لونيون ليبر هو لنوفو فامي، يعني العائلات الجديدة صارت بالمجتمع، العائلات اللي بيعيشوا مع بعض مثل كأنهم مساكنة. في معلومة هون، طبعا هذا ما بيكون زواج لكن هم بيعيشوا كالمتزوجين. في عنا la loi interdit aux couples homosexuels d'adopter un enfant، انه الاشخاص المثليين ما بيسمحوا لهم يكون عندهم طفل. وصار عندنا مؤسسة اسمها PACS. طبعا هاي a ouvert un dépôt sur le mariage gay et sur la homoparentalité. Le pacte civil de solidarité هو contrat entre deux personnes. طبعا elle concerne les couples non mariés et les couples homosexuels. les familles monoparentales واللي هو تعريفها كتير بسيط، هو un enfant أو des enfants vivant avec un seul parent، يعني مع أب أو أم بيعيشوا هدول الأطفال، وعلى الأغلبية le plus souvent une femme. لو ديفورس الطلاق، وطبعا في عنا augmentation بالطلاق، وهو زيادة بالطلاق لثلاث أسباب، هلأ رح أرفق صورة فيهم. أول شي عنا l'assouplissement des formalités واللي هي سهولة الإجراءات، la diminution de pratiques religieuses قلة الوعي الديني أو التمسك بالتقاليد الدينية، ولا indépendance financière des femmes، أو اللي هو الاستقلال المادي للمرأة، أنه صارت تقدر تشتغل. طبعا زمان بالطلاق كان الأطفال من حق المرأة، وكانوا بيشوفوا أبوهم ان ويكند سور دو، يعني وطبعا للأسف الطلاق دائما بيكون لموتي إنه عندهم دي زنفو. فبعدين en 2002 صار le loi prévoit aussi la possibilité de résidence à l'étranger et les enfants alternativement sur des périodes variables de semaines en général chez chacun des parents. يعني الأطفال صار بيعيشوا أسبوعين عند الأب وأسبوعين عند الأم. طبعا 35 des enfants ne voient pas leur père، ما شافوا آبائهم. عنا دو تيب دو ديفورس، اللي هو الأول بيكون أكوردي والتاني بيكون ديزاكوردي، يعني بيكون بموافقة الزوجين أو باختلاف واحد من الزوجين. وبتقدروا تشوفوا هاي المعلومات بالمربع هون. عنا كمان نوع من النوفل فامي اللي هما لي فامي ريكومبوزي، واللي هي لا فامي ريكومبوزي لا كونسيكونس دو نومبر امبورطون دو ديفورس. طبعا يعني هي العائلة اللي بيكون مطلق ومطلقة بيتزوجوا بيربوا أطفالهم مع بعض مع بوبير أو بلمير. لا بوليتيك فاميليال، وهي الجهة اللي بنسجل احنا فيها ريكورد لناتيليتي الأطفال اون اوروب. طبعا انه هي بتعطي ايد مساعدات للفاميل، وبتساعدهم بانه يكون عندهم مثل تأمينات ودعم مادي للأطفال تبعهم. Et aussi, les femmes ont la possibilité d'accrocher sous X, c'est-à-dire de manière anonyme. طبعا c'est pas correct chez nous, mais pour eux, ça va. Et l'âge moyen de la première équation en France est de 31 environ.
لي كونجي دو ماترنيتي اي دو باترنيتي، واللي هي الإجازات للأهل اللي بيرزقوا بمولود. en 2012 كانت 16 semaines، بعدين صارت 26 semaines pour les 3 nations. Ils doivent être pris dans les 4 mois qui suivront la naissance. وهلأ بدنا نحكي عن نقطة بسيطة اللي هي البريزنتاسيون سوسيال سوميز ان ريسورس، واللي هي التعويضات المادية بنسميها ديزالوكاسيون، اللي بياخدوها ديزايد فينانسيير للعائلات، ولازم تكون في إلها اكوردي بور فير غاردي سون انفون اسيستونت ماترنال، يعني بيكون في الوقت اللي بتراعي الأم طفلها. طبعا المبلغ بيكون au maximum 426 euros. Le durée de cette aide dépend du nombre d'enfants. وبدنا نعرف انه الالوكاسيون فاميليال هي يعني بيكون لها شروط بتتناسب مع عدد الاطفال ومع اعمارهم كمان. وعنا اوتر بريستاسيون هما ديزايد كومبلمنتير، وهدول بيكونوا العائلات الفقيرة والمحتاجة، وبيكون عنا اللي عندهم كمان أطفال هانديكابي واللي هم ذوي احتياجات خاصة، وكمان العائلة اللي بيكون عندها أكتر من 3 أطفال، وكمان بيساعدوهم في المواصلات. وهيك بنكون خلصنا شابيتر لا فامي، وبتمنى انكم تكونوا فاهمين على كل اشي، وميرسي.